Comme ça. صور عليا، صور عليا، صور. ماشي مشكل، ماشي مشكل. السلام عليكم، السلام عليكم. السلام عليكم. بينغا هذه البلوس ترمز ابدا بينغا اكس دا. بخير، كلشي مزيان. كلشي مزيان. الله يعطيك. الله يحفظك، شكرا. هذاك مضروب، لاباس لاباس. جيت تفطر؟ لا، جيت انا ناخذ. ياك، مرحبا بك. تقريبا نفس ال secteur هو هذاك. انا ولد هنا. ياك، انا ولد هنا. انا ولد القطعة، انا الخيام. الخيام مزيان. الله يحفظك. توصل بالفوق. السلام عليكم، الرجولة. هذه الفلوس بينغا اكس دا ترمز ابدا. الله يحفظك، شكرا. تهلا في راسك. الله يحفظك، شكرا. هذا السلام. ياك شتا اللي تلاقاو معايا، انا ديما كيتلاقاو معايا الناس فين ما مشيت. واو، لحد الان مازال ما متيقه هاد الشهرة اللي عندي في المغرب، مازال ما متيقه. المهم انا تصورت معاه، قال لي صور الفيديو الوالدة، قال لي شي نوطات عندي ترانس ابدا كلوبان كلوبان وداك الشيء، وفرح السيد. المهم ها هو الشفن جبتو، دابا غنمشي غنفطر وغنوريكم الاغراض اللي غادي نقضي اليوم. درت طيب قبل ما نخرج، دابا راه طاب، دابا راه واجد. نحركو. انا الشفناج كناكلو مع ال confiture ديال المشماش، حتى ديال ال fraise، ولكن ديال المشماش زيد عليا اكثر. بسم الله بسم الله. انا غنبداو الفطور ديالنا. بسم الله. غنديرو السكر. ما تيقوش اخوتي دوك الناس اللي كيقولوا لكم السكر خايب، السكر مضر للصحة. اي حاجة راه مضرة للصحة الا كثرتي فيها، حتى الملحة الا كثرتي فيها مضرة للصحة، اي حاجة كثرتي فيها مضرة للصحة. ولكن السكر الا كتاكلها شوية، كل نهار كتاكل شوية ديال السكر، واحد المقدار ديال السكر ما يدير لك والو، بالعكس السكر كيعطي الطاقة، كيعطي l'énergie. كيقول لك قطع السكر، ما تاكلش السكر، داكشي ما تسوقوش ديك الهضرة. كل حاجة خاصها تكون في الاعتدال، التوازن. اي حاجة كثرتي منها راه كتكون خايبة، كتكون التاثير ديالها سلبي. Parfait. واو، هاد الشيء هذا كيكون غير بالصباح، يعني كيموتيفيني باش نفيق مع الصباح. شوف كي داير مفشفش، يا سلام. بسم الله. البارح بالليل مع 11 الليل طلقت الارز لواحد ال produit باش ندير ليه test، ويلا دابا طلعت على ال portable ديالي لقيت بانه جاتني واحد la commande من عند واحد سميتو عمر من السعودية، يعني produit خدام. دابا عندي من دابا غنشوف حتى دابا 10 الا ربع، عندي دابا من 10 الا ربع حتى 11 الليل باش نشوف شحال ديال les commandes غيجيب. انا اصلا نطلقو يومين، 10 دولار 10 دولار 10 دولار في النهار، 100 درهم في النهار، يعني يومين 200 درهم. وغنشوف شحال من commande جاب. الا جاب بزاف des commandes، الا جاب ديك 7 des commandes 8 des commandes هكاك تقريبا، غنكوموندي stock، غنتسناو جوج سيمانات باش يوصل، وغنبقى نبيع فيه وغنشد الارباح ديالي. غتكون تعرفوا هاد الحاجة التجارة الالكترونية اللي بديتها قبل شحال هادي في شهر 4 وفي شهر 3، راه ماشي حبستها حيت فشلت ولا استسلمت ولا شي حاجة، لا، راه غير جا داك ال buzz اللي درت في تيك توك وفي انستغرام وفي مواقع التواصل الاجتماعي هو اللي لهاني على التجارة الالكترونية. صافي حبست التجارة الالكترونية وبقيت نسوق غير الفيديوهات ديالي كنتنشرو، كنقرا les commentaires، كنقلب علاش غندير وداك الشيء، ودرت الانستغرام. واش فهمت اش بغيت نقول؟ يعني داك ال buzz الناس كيتلاقاوني في برا وداك الشيء، داك الشيء جديد عليا، داك الشيء يلاه اول مرة غيوقع ليا. التجارة الالكترونية بغيتي تنجح فيها خاصك في الاول ما تقلبش على الربح. في الاول من كتيستي les produits، اولا انا كتيستي 10 20 30 produits، ما تسناش يخدم لك ال produit الاول ولا يخدم لك ال produit الثاني ولا الثالث ولا الرابع، لا، خاصك تمشي بالعقليه ديالك، غتيستي 10 des produits 20 produits 30 produits عاد باش تلقى ال produit اللي غادي يخدم لك. يعني في الاول خاصك تكون مستعد انك تخسر الفلوس. داكشي خاص الا بديتي التجارة الالكترونية ما تكونش مزير ولا محتاج الفلوس في ساعة واقف على دوك الفلوس، لا، خاص تكون مرتاح à l'aise، ما خاسر والو، كتمشي كتيستي. tester هادي، tester هادي، تعلم، كتجمع التجربه، حيت وقت ما tester شي produit راه كتعلم التجربه، كتستافد التجربة دي يعني الا نجح لك ال produit كتكون عندك مثلا tester 20 produit، 30 produit، ونجح لك نمره 31، كتكون عندك تجربه وعارفه شنو كي غادير باش تجبد من داك 31 produit اللي صدق لك، تجبد منه اكبر عدد ديال ممكن ديال الارباح. ماشي بحال انت لا مبتدئ، يلاه بديتي وبديتي tester produit الاول وصدق لك، ما غاديش تعرف تجبد منه الارباح بزاف، فهمتي؟ ما غاديش تعرف ت scaler به، تطلع به المبيعات، حيت ما عندكش تجربه. المهم وصلت واحد la commande، اشهار زوين، produit زوين، قلبت عليه بسبانوليه في Ad Library كيما ورونا في المفيد. والله الا داك المفيد، دورة المفيد، اللي بغى يتعلم التجارة الالكترونية، اللي بغى يدير فلوس من الانترنت، يتفرج في الدورة ديال المفيد، المفيد كله .com ولا المفيد .ma، وكيشرحوا كلشي، كيشرحوا كلشي ب les détails وبزاف، وكلشي فابور، والله الا بزاف، والله تبارك الله عليهم. زعما سيمو لايف هذا ناس اوراق تبارك الله عليهم، والله داروا واحد العمل جبار. ما خلصونيش، والله ما خلصوني، بالله هذا ماشي اشهار، انا راه غندير مثلا الاشهارات وغندير الاشهارات وراسي مرفوع، غنقول لك هذا اشهار، انا كندير الاشهارات، انا باغي ندير الفلوس، راه ال concept ديالي هذا. وهو اللي كيقول لك غندير من حبيبي، غندير السانكا ان كدا، تاكا ان كدا، البنك ان تبدا، واش ما بغيتيش يدير اشهار باش يربح الفلوس؟ of course غيدير الاشهار، bien sûr غيدير الاشهارات باش يربح البنكا ان كدا، ويدخل الفلوس مولاي السلطان التهامي ويدير البنكا ديالها بصح. انا راه بعدا اكثر واحد الناس بغاو يدير الاشهارات باش يربح الفلوس، حيت الناس العاديين اللي كيديروا ال social media كيخافوا يدير الاشهارات باش ما يقولوش الناس لا راه بغا يربح الفلوس على ظهرنا ولا شي حاجة بحال هكا. انا لا، انا غندير الاشهارات، غنربح الفلوس على ظهركم. انا كن motiver كم، كنعطيكم طاقة ايجابية، كنعطيكم الافكار، كن inspirer كم، يعني حتى انا خاصني ناخذ شي حاجة بالمقابل. انا صريح معكم احباب الصريح، والله انا الصريح، انا عزيز عليا يكون معايا صريح، يعني حتى انا كنبغي نكون صريح مع الناس. انا اللي كيكون معايا صريح وكيجي كيقول لي شي حاجة في وجهي كيكون عزيز عليا. علاش خالي عزيز عليا؟ حيت كيقول لي الصراحة، داكشي باش كيحس كيقول لي، كيقول لي انت راه الخزعبلات ديالك راه ما غاديش يصدقوا، هادشي ديالنا راه غير تخربيق. ولكن ملي شافني طلعت انستغرام 600 K في انستغرام، والشركات كيتواصلوا معايا باش ندير لهم اشهار داكشي، قال لي عداي عليا كي درتي ليها بصوت والدين، واه قال لي صافي صافي وليت نامن بك شوية. دابا غادي للبنكه، كاين عندي واحد المشكل خاصني نحلو، واحد غنقول لكم المشكل شنو هو. المشكل هو انه واحد المرة مشيت، انا عندي البنكه واحد والبنكه جوج، الفلوس كانوا عندي في البنكه واحد، شديت la carte ديالي ومشيت لل guichet ديال البنكه جوج باش نخرج الفلوس، قالوا لي opération ما صدقاتش، يعني ما خرجوش لي الفلوس من ال guichet، ولكن تقطعوا لي الفلوس من البنكه واحد، في ال compte ديالي تقطعات لي الفلوس واحد 1000 درهم، وهي ما خرجتهاش في ال guichet. هذا هو المشكل اللي عندي. دابا غنمشي للبنكه واحد باش نجيب l'extrait de compte ونديه للبنكه جوج ونقول لهم راه ال guichet ديالكم سرق لي 1000 درهم، ديروا معايا شي حل. من بعد غنمشي نجيب ال passeport، حيت صيفطوا ليا في l'email قال لي ال passeport ديالك واجد، اجي دوز باش تاخذو. كتشوف الناس في مراكش وفي الدار البيضاء وداك الشيء قاتلهم الصاد، كيتشكاو كيبكيو. انا عرفتي الجو كي داير، هو بارد وزوين في اكادير الجو، قلت لك يا سلام الجو ما عندي ما نقول، 10 على 10. احنا غاديين فطرنا بالشفنج، قلت لك يا سلام الشفنج كيحدا دارنا وقريب لينا، جوج خطوات راني شديت الشفنج. دابا الا صوب ال passeport نقدر نسافر في اي بلاصة بغيت. واه شهر زوين، عمر ما كان عندي ال passeport انا، اول مرة، حيت عمر ما سافرت برا المغرب. غنمشي للبنكه باش ناخذ داكشي اللي غناخذ وغنرجع لكم. ها هي الورقة، يلاه شديتها من البنكه، relevé de compte، ما لقيتش فيها ديك 1000 درهم اللي درت ليها ال retrait في ال guichet في البنكه جوج، يعني ما كايناش la trace، ما عندي حتى شي دليل بانني خرجت 1000 درهم. يعني 1000 درهم مشات، ذهبت ولن تعد. ولكن هانيه ماشي مشكل. انا راه خاصك تعرفوا واحد الحاجه، الله بعض المرات كيتيستيك، كيحيد لك شي حاجة باش يتيستيك، كيشوف واش غاديبريما، واش غتفقد الامل، واش غتحزن. ولكن لا، داكشي هانيه، مشات 1000 درهم، انا مازال فرحان وانا مازال بخير وعلى خير، وكلشي مزيان وكلشي غيدوز بخير وعلى خير. الا مشات 1000 درهم غيجيو الملايين والملايير اللي غيجيو. الحمد لله ما ديبريميت ما والو، ما بقاتش فيها 1000 درهم. هانيه، غنقطع دابا هاد الورقة ونلوحها. صافي يلاه خرجت من البنكه، حطيت كاع داكشي اللي عندي في البنكه نمره 1، وانا البنكه نمره 1 هي اللي كتعجبني وهي اللي مامن بها. قلت لكم البنكه نمره 1 هي اللي حط فيها دابا فلوسي، وهي اللي عندي فيها ال compte من شحال هادي، هي كتعجبني، كتعجبني ال service ديالها زوين، كتحس بالامان، كتحط فلوسك كتحس بالامان وانت حاط فلوسك تما. دابا غادي نمشي غنجيب ال passeport. دابا الا شديت ال passeport غادي يكون بامكاني نسافر لاي بلاصة بغيت في العالم، ولكن خاص تكون خاصني فيزا لشي دول، ولكن تكون كاينه شي 80 دولة بلا فيزا. انا بغيت نمشي لميريكان الصراحة، بغيت نمشي لميريكان ولا اوروبا ولا اسيا. صراحة كاع الدول زوينين. شوف السفر زوين، فيما مشيتي راه زوين، المهم هو تبدل البلاصة اللي انت فيها. ما حدك بدلتي البلاصة اللي انت فيها وبدلتي الناس اللي فيها والاجواء والديكور والعمله وكلشي واللغة وكلشي، هذاك هو التجربة ديال السفر. غندخل دابا هي المقاطعة تامة، غنجيب ال passeport. الله وديما يقولوا لي عاوتاني تسنى ولا شي حاجة ولا راه ما وجدتش. انا صيفطوا لي ايميل، صيفطوا لي هذه 3 ايام، قالوا لي ال passeport ديالك واجد، اجي دوز الا بغيتي تاخذو. وال passeport خاصكم تعرفوا واحد الحاجة، واحد المعلومة، الا دازت عليه شهرين وما خديتيش راه كيمشي لك، كتمشي لك ديك 500 درهم اللي درتي في ال timbre، يعني خاصك تعاود تخلص 500 درهم من جديد. يعني اللي صوب ال passeport دوز ديك 2 سيمانات تسنى l'email، انت واخا ما يجيك l'email داز 2 سيمانات غير تيجيبو. هو ال passeport شديناه، يا سلام، واو. دابا انا نقدر نسافر من هاد اللحظة لاي بلاصة بغيت، نمشي لتركيا بلا فيزا، تايلاند، نمشي للهند. واو واو واو، صغرتي يا امريكان سلايم لايجا. كاينه واحد السرده هنا سميتها اولا، وكاينه حدا المقاطعة، قدام المقاطعة غندخل نضرب فيها واحد الدورة صغيرة ندوركم فيها. وهو ال passeport المملكة المغربية، شوف السبع، الاسد، الدرغام، العرندس. شوف الدخلة كي دايرة، ماشي ديال الدخلة officielle، هادي الدخلة اللي كاينه في اللور، الدخلة اللي كاينه في القدام كاينه من ديك الجهة، داكشي ديال الرومان، دوك الاعمدة. شوفوا البالي، والله الا style زوين، هادشي très très bonne qualité. عرفتو راه وصلوني مازال واحد 2 les commandes، يعني في ال total 3 les commandes من هاد ال produit تيستيت، ولكن امتى غنعرف واش ال produit خدام وغنجيب ليه stock؟ هو الا خلص عليه مثلا 20 دولار وجاب لي 10 les commandes، يعني ال cost 2 دولار par commande par lead. هنا غادي نعرف ال produit راه خدام وراه عندي المنتج الرابح، وغنجيب ليه stock وغنبيع في stock وغنشد الربح ديالي وغنربح الفلوس من التجارة الالكترونية. التجارة الالكترونية راه فيها ما يدار، فيها ما يدار. اجي ندخلوا معاه هنا مع هذا الباب هذا، نجيبو واحد الدورة خفيفة ظريفة. ممنوع الدخول، سير على الله. واخا الا كاينه الدخلة اجي نرجعو. طن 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 طن، الجو جميل هذا اليوم، انظروا الى الجردة الجميلة، جردة أولهاو. هاد الجردة هادي صغيرة ولكن مزيونة. النصيحة ديال اليوم، شوف ما تخليش الحياة هي اللي توقع لك، هي اللي دير فيك ما بغات، هي اللي تحكم لك في الواقع ديالك. كون انت هو اللي كتوقع على الحياة، انت هو اللي غتخرج للحياة ودير فيها ما بغيتي. واش هذا اش كنقول لك؟ ما تبقاش كتشكى لا الحياة ما عطاتنيش، ما دارت لياش، ما فعلت. انت اللي خاصك تشد الحياة وتخرج منها داكشي اللي بغيتي، انت اللي خاصك تصوب الواقع ديالك. واش فهمت اش كنقول؟ ها هو داك المسرح اللي قلت لكم، ها هو. واش فهمت اش كنقول لكم؟ انت هو اللي خاصك توقع الحياة، تخرج ليها ودير فيها ما بغيتي. الله راه عاطيك هاد القدرة، علاش عطاك الله العقل؟ عطاك العقل الباطني ديالك باش تبرمج ودير فيه اي حاجة بغيتي، حيت داكشي اللي كاين في العقل الباطني ديالك هو اللي كتشوف في الواقع والحياة ديالك، حيت العقل الباطني هو اللي كيتحكم في 90% ديال الحياة ديالك. ياك ما كيتصحاب لك انت كتحكم بالحياة ديالك بالتفكير ديالك غير بالعقل الواعي. لا حبيبي لا، يلاه نتحداك تبدل حياتك، تفيق مع الصباح وبدل حياتك، بدل حياتك بالتفكير ديالك. ما غاديش تقدر، ما غاديش تقدر تبدل حياتك بالتفكير ديالك. علاش؟ حيت العقل الباطني هو اللي كيتحكم لك في حياتك. كتفيق بالعقل الباطني، كتغسل وجهك بالعقل الباطني، كتفطر بالعقل الباطني، كتمشي كتسوق طوموبيل بالعقل الباطني، باش تمشي للخدمة كتخدم بالعقل الباطني. انت مبروغرامي باش دير هاد الحوايج. ياك ما تصحاب لك واش اللي كتاكل كتقول اجي نشد المعلقة باليمين، دابا غنعمرها بالماكله، دابا غتجي غنحل فمي، كتصحاب لك واش كتفكر؟ ما كتفكرش، كدير داكشي automatiquement، حيت العقل الباطني ديالك مبروغرامي على داكشي. يعني الا بغيتي تبدل حياتك خاصك تبروغرامي العقل الباطني على داكشي اللي بغيتي، تبروغرامي على داكشي اللي بغيتي يكون في الواقع ديالك. باغي الفلوس خاصك تبروغرامي العقل الباطني ديالك على انك عندك الفلوس، وهم راسك انك عندك الفلوس، ماشي مهم اين طريقه درتي. المهم هذه واحد النصيحة صغيرة. دابا غنقلب على الباب، ها هو الباب، ها هو الباب، غنخرج. هاد الشرطة هادي كاينه قدام المقاطعة ديال تالبرجت، ها هي المقاطعة تما نيشان معانا. يلا كان هذا هو الفيديو ديال اليوم. ما تنساوش بقاو ديما positif، بقاو ديما ايجابيين، بقاو ديما فرحانين، واللي عنده شي هدف يبقى يتمسك به وما تلقوش، ما تستسلمش، ما تعدقش، ما تفكش، ما تفاكلش. قلت جميع الامور هذه فات. نشوفكم في فيديو جديد ان شاء الله. يلا بسلام عليكم.